ما في معلق خلاص. خلني أشخصها. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. جزاك الله خير. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ثم ما بعد، أيها الأحبة، حياكم الله. هذه الليلة في درسنا في كتاب المناسك وما يتعلق بالحج من مسائل، وقد وصلنا إلى محظورات الإحرام. محظورات الإحرام 9. المحظور الأول حلق الشعر، ونجعلها على شكل مسائل. المسألة الأولى حكم حلق الرأس للمحرم. وهذه مسألة بالإجماع، أجمع العلماء على تحريم حلق الرأس. والدليل قوله تعالى في سورة البقرة: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فالآية قال: ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. وروى الشيخان عن كعب بن عجرة، أنا أقرأ في المذكرة، قال: كان بي أذى من رأسي فحملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهي، فقال: ما كنت أرى أن الجهد قد بلغ منك ما أرى، أتجد شاه؟ قلت: لا. فنزلت الآية: فدية من صيام أو صدقة ونسك. قال: هو صوم 3 أيام أو إطعام 6 مساكين نصف صاع طعاما لكل مسكين، أو ذبح شاه، لأنها سبقت. إذن نخلص بنتيجة، وهي أن بعض الناس يأتي إلى محظورات الإحرام. الصوت في صدى يا شيخ، أبعد الميكروفون شوي. ليش في صدى؟ أنا مسوي لي إزعاج، ما أدري أنت مسوي لكم إزعاج ولا عادي؟ خلفي سماعة. طيب، ما هي مشكلة. بعض الناس في الإحرام يقع في محظور من محظورات الإحرام، وبعدين إيش يقول لك؟ يقول: إيش علي؟ فتجي أنت تقول: عليك فدية. غلط، هو عصى الله. أليس محظورات يعني محرمات؟ يعني يجوز ولا ما يجوز؟ يأثم. مثل الذين يريد أن يتعدى التصريح، مثلا تصريح الحج ولا تصريح العمرة، فلما وصل عند النقطة لبس له ثوب وعدى وفسخ الثوب، وش سوى؟ وقال طبعا هو محرم ولبس المخيط، فيقول: بعمل الفدية. شيخ مزاجك هي هذه معصية، أنت عصيت الله، أنت تأثم عليها. هذه نقطة مهمة جدا. طيب، كيف أخلص من الإثم عليها؟ التوبة، يعني يتوب. طيب، الله ماني تايب إليك. بس من شروط التوبة الندم. هل أنت ندمان؟ لا والله ماني ندمان، أبغى أعدي النقطة، ماني ندمان أبدا، ماني ندمان. طيب، هل أنت تقلع عن الخطأ؟ قال: لا، ما بقلع عن الخطأ، يبقى الثوب عليه لين وصل. أو يحج وهو لابس ثوب، هذه مشكلة ترى. أو يغطي رأسه. فتقول له: طيب، شروط التوبة الندم على ما فات، وأنت ما أنت ندمان، توبة ما يبصح. الإقلاع عن الذنب، هل أنت مقلع عن الذنب؟ لا، ما بقلع. طيب، العزم على أن لا يعود، السنة الجاية بتعود؟ قال: أعود وأعود. طيب، هل هذا تائب؟ هذا ما هو تائب. هذه مشكلة أولى. المصيبة الثانية أن أحد محظورات الإحرام وهو الصيد، بين الله عز وجل أن من عاد إلى فعل المحظور مرة ثانية
إيش قال عنه في سورة المائدة؟ ومن عاد فينتقم الله منه. ما يبلعب هذه، لازم من إجلال وتعظيم ليش؟ الحج. فمشكلتنا إذا جئنا نفتي الناس نقول لهم هذا محظور محظورات الإحرام، حلق الرأس من محظورات الإحرام. إيش عليه؟ قال عليك الفدية. لا، عليك التوبة. هذه واحد، إنك عصيت الله بها. طيب لابس ثوب يتطيب بالطيب، يغطي رأسه، نقول عليك الفدية. لا، ما عليه الفدية، عليها أول شيء التوبة وبعدين الفدية. وضحت لكم مشايخ؟ انتبهوا، هذه النقطة ترى تفوت على الكثير. طيب، ما أدنى ما يجب عليه فيه الفدية. إذن عرفنا الآن أن المسألة فيها نص في القرآن ونص في السنة وإجماع العلماء. من فين شيء؟ ها؟ طفة من فوق. ما أدنى ما يجب عليه الفدية. الآن الفدية هي مخير بين ثلاث: إما إطعام 6 مساكين، أو صيام 3 أيام، أو ذبح شاة، واحدة من الثلاث. لكن متى نقول عليه فدية؟ لو أزال شعره، لو أزال شعرتين، لو أزال 3، لو أزال 4. أظني باحثها هنا يا شيخ. ماني باحثها. طيب، طبعا في خلاف. بعض العلماء يقول من أزال شعرتين عليه الفدية، وبعضهم يقول 3. لكن الراجح فيها ماذا؟ أسمع منكم وبعدين أعطيكم الجواب اللي عندي. متى نقول عليك فدية؟ إذا زال شعرة واحدة أو 2 أو 3. طيب 3. غيره؟ أيوة أنت. ها؟ عرف من يا شيخ؟ في العرف فيه عرف من؟ أي ناس؟ أهل منطقة اللي أنت منها، ولا عرف الحجيج؟ اسمح لي، يعني حلاقين. أمر على الحلاقين أسألهم واحد. أنت تقول العرف. طيب أنا أريد أحدد العرف. من الذي يحدد لي العرف؟ قيل شعرة، وقيل شعرتان، وقيل 3، وقيل ربع الرأس. هذا مذهب الأحناف. الأحناف دائما يأخذون الربع. هذا قصة الربع سالفة مع الأحناف. خلاص، زي مسح الرأس في الوضوء، يقولون الربع يكفي. لكن أجود الأقوال ما ذهب إليه الإمام مالك، وهو إذا أزال ما به من أذى وحصل به الترفه. إذا أزال ما به من أذى وحصل به الترفه. والله ليزيل الأذى المنطقة دي كلها، خلاص المنطقة دي كلها لا إذا زلت الشعر فيها. لكن لو زلت بعض الشعر لا، لأن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم في رأسه بمنطقة اسمها لحي جمل، والحجامة يلزم منها ماذا؟ حلق شيء من الرأس. فالنبي صلى الله عليه وسلم احتجم في وسط رأسه، هنا في وسط رأسه، معناه أنه حلق بعض الشعر وهو محرم. احتجم في وسط رأسه وهو محرم بلحي جمل. لحي جمل هذه منطقة، ما هو بلحي جمل، منطقة. فلا بد أن يزيل بعض الشعر. فلذلك ما ذهب إليه المالكية هو الأقرب، أن يحصل بالترفه. فمثلا القمل أتعب هذه المنطقة فحلق هذه المنطقة فقط، يحصل به الترفه ويزول به الأذى. لكن لو شال شعرة 2 3 10 100 ما يضر، لا، ما ليس عليه قصدي فدية. ما الحكم لو حلق رأسه من غير عذر؟ طبعا يأثم ولا ما يأثم؟ نتفق يأثم، ما عندنا مشكلة في هذا. لكن هل عليه فدية؟ هذا السؤال لكم. هل عليه فدية ولا ما عليه فدية؟ انظروا في الآية، ارجعوا الآية اللي عندكم في المذكرة: فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية. فأتى بأداة الشرط وفعل الشرط وجواب الشرط، وحدد وصفين: الوصف الأول وصف المرض، والوصف الثاني وصف الأذى، به أذى من رأسه. فدل بدلالة مفهوم المخالفة على أن من حلق رأسه متعمدا ليس في رأسه
أذى ولا به مرض إنما عليه فدية. دلت مفهوم المخالفة. إيش رأيك يا شيخ؟ إذا كانت بعذر، يقول إذا كانت بعذر فمن باب أولى إذا كانت من غير إيش؟ عذر. توافقونه؟ حد يبغى يناقشه؟ تبغى تناقشه؟ توافقه؟ طيب حد يبغى يناقشه؟ ما حد يبغى يناقشه؟ طيب أنا بسأله، إذا ما عرف جاوبوا أنتم. يعني ما منا فائدة القيد الذي جاء في الآية فمن كان منكم مريضا بهذا من رأسه. إيش فائدة هذا القيد؟ أعطني فائدة. الغالب ما هو لا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو بهذا من رأسه ففدية من صيام أو صدقة نسك. الإثم انتهى في أول الآية، الإثم انتهى في كلمة ولا تحلقوا رؤوسكم، صح؟ فمن كان منكم مريضا أو بهذا من رأسه ففدية. هنا جاء موضوع الفدية، موضوع ثاني. احنا نقاشنا مع الفدية، ليس نقاشنا في التحريم. التحريم انتهى هناك، فإذا وجد عذر معذور ما في مشكلة. ما يحدث فيه أذى يجب على نفسه. الله عز وجل أخبرنا فيه يعني واحد كذا طنت في راسه، حلق راسه وهو محرم. لا نتكلم عن هذا. هذه بس. هذه. أيوة شيخ. خلني أجاوبك على الغالب يا شيخ. خلني أجاوبك. أنت تقول الغالب. الأصل في اللغة في هذه المسألة العمل بالمفهوم ولا الذهاب إلى المجاز وهو الغالب؟ بالمفهوم. طيب جيد، يعني هذا الحقيقة، هذا هو. طيب ليش ذهبت إلى الغالب؟ ليش الآية ذهبت للغالب؟ في قرينة تجعله الله عز وجل يذكرنا الغالب ويسكت عن النادر؟ الأصل المسلم ما يخالف إلا ما يجيبها له إلا هو. لا، الأصل في المسلم ما يخالف، هذه مشكلة. كل بني آدم خطاء. كيف الأصل المسلم ما يخالف؟ المسلم غلطان، مليان أخطاء ومليان ذنوب. من قاله؟ أن حديث النبي صلى الله عليه وسلم صريح، صح ولا لا؟ أما الأصل أن المسلم ما يخالف ولا يغلط. مشكلة إيش؟ بيان إيش؟ الرخصة. دخل إيش؟ تبعا. وعلى كل حال الشيخ ابن عثيمين لا يرى بدخوله، يرى أن المتعمد عليه التوبة فقط، ولكننا نقول عليك فدية كأننا خففنا عليه الحكم. وهناك قاعدة أصولية وهي إذا تعارض مفهوم الموافقة مع مفهوم المخالفة قدمنا مفهوم ليش؟ الموافقة. فنقول إذا كان في المريض أو به هذا من رأسه فكذلك المتعمد، ويحتمل مفهوم مخالفة، خلاص، ويحتمل مفهوم ليش؟ المخالفة. واضح يا مشايخ؟ طيب، فهل إذا تعارض مفهوم الموافقة مفهوم المخالفة فإننا نقدم مفهوم الموافقة على مفهوم المخالفة، لأن دلالة مفهوم الموافقة عند غالب العلماء لفظية، أما دلالة مفهوم المخالفة الخلاف فيها قوي. بعضهم يذهب إلى أنها قياسية، وبعضهم يذهب أو عقلية، وبعضهم يذهب إلى أنها لفظية. طيب، ما الحكم لو حلق غير شعر رأسه؟ واحد راح ذهب فحلق شعر صدره أو فخذه أو العانة أو الإبطين، يا ثم ما فيها كلام هذه، وعليه الفدية نعم مع التوبة. هنا طيب، ما الحكم لو حلق غير شعر رأسه؟ يلا، ساقه، حلق شعر ساقه أو العانة، هل يدخل في الآية؟ الآية تقول ولا تحلقوا رؤوسكم، ولم تقل الآية ولا تحلقوا شعوركم. فهمت الفرق الآن؟ فماذا؟ نعم يا علي، أنت مصممين على الأغلب، هذه تراها مجاز، الأغلب ما تذهب إليها إلا عند القرينة. وهل غالب جسمي راسي؟
ما شعر الرأس غالب، وأحيانا شعر الصدر والبطن والظهر كثير، ما أدري. لكن على كل حال لا هذه المسألة محك حقيقة، المسائل اللي يتوقف ويتردد فيها الإنسان. ودينا الشيخ علي قال قياس، صح ولا لا؟ أنا أخذ بالقياس، فأنا أقيس شعر باقي الجسد على شعر الرأس لعلة الترفه. هذا لو أخذنا بالقياس. الشيخ ابن عثيمين يقول لا، من حلق شعر جسده فلا يدخل في الآية، لأن الآية قالت ولا تحلقوا رؤوسكم ولم تقل لا تحلقوا شعوركم. لكن يظهر الله أعلم أن أعمال القياس ممكن، ويكون باب قياس ليش؟ العلة. ليه؟ لأنه يحصل به الترفه. فالإنسان إذا حلق شعر جسده حس بنوع من الليش الرفاهية. تفضل يا شيخ. أي مسألة عبادات يجوز فيها القياس، وكلمة أن العبادات لا يجوز فيها القياس ليس بصحيح. ولو نظرت في المغني فقط، كتاب المغني لابن قدامة، وتتبعت تجد 70-80% من مسائل العبادات قياس. عمدة الباب العبادات القياس، ما بصحيح. وفي المذاهب كلها الأربع المذاهب، طبعا الظاهرية خرجوهم لكن غيرهم لا. نعم. للآية نظر لابن عثيمين في الآية، ها كلها يا شيخ، الثنتين. انتهينا من المسألة الأولى أو المحظور الأول وهو حلق الشعر. نعم. رأيي أنها يقاس حلق باقي الجسد على حلق الرأس، وعلة القياس الترفه. طبعا الشيخ ابن عثيمين لا يرى بالترفه مطلقا أصلا، يرى أنها علة عليلة. ثانيا تقليم الأظافر. ما حكم تقليم الأظافر المحرم؟ هذا محرم، واستدلوا عليه بآية في القرآن ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم. قال التفث منها الأظافر كما قال ابن عباس، الأظافر، فيقلم أظافره. ثم ليقضوا تفثهم. وقد حكى بعضهم عليه الإجماع على أن تقليم الأظافر يعني من محظورات الإحرام. طيب، تقليم الأظافر إزالة، وحلق الرأس إزالة، فتقليم الأظافر يأخذ حكم حلق الرأس لأن يحصل به الترفه. إذا طالت أظافر الإنسان متعبة، وخاصة إذا بدأ فيها التكسر، إذا انكسر ظفر مزعج جدا للإنسان. فتقليم الأظافر يحصل به ليش التحريم ويحصل به الفدية. هل تقليم الأظافر في فدية؟ نعم، قياسا على حلق الرأس. الإشكال اللي مر بي أنهم في تقليم الأظافر قالوا إذا آذاك ظفر فيجوز لك أن تقلم هذا الظفر وليس عليك شيء، بينما في حلق الرأس إذا آذاك رأسك تحلق رأسك وعليك فدية. لكني قديم العهد بهذه المسألة، ما بحثت يعني ما حررتها قريبا. إيه، وهذه أيضا. نعم. تغطية الرأس. الثالث تغطية الرأس. المحظور الثالث تغطية الرأس. عن عبد الله بن عمر أن رجلا قال يا رسول الله ما يلبس المحرم من الثياب؟ قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يلبس القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف. النبي صلى الله عليه وسلم حدد هذه الأشياء لأجل أن نقيس عليها غيرها. القميص يشبه الفنيلة اللي نلبسها الآن، قميص أطول طويل لكن يشبهها لأنه داخلي. العمامة تشبهها الغترة في هذا الزمن. السراويلات يشبهها البنطلون والسروال القصير والطويل وإلى آخره. البرنس هذا اللي يلبس على ليش على الرأس لباس المغاربة، فيلحق بها البشت والفروة وغيرها. الخفاف اللي هي يلحق بها الجزم. نعم. إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس خفين ويقطعهما أسفل من الكعبين.
ولا تلبسوا من الثياب شيئا مسه الزعفران أو ورس، رواه البخاري. طبعا حديث ابن عمر هذا يمكن أن يناقش من خلاله مسألة لبس التنورة. تعرفون فيه الآن إزار على شكل تنورة، يسمونه كذا إزار التنورة. فعلى حديث ابن عمر هذا يجوز ولا ما يجوز يا مشايخ؟ يجوز. ايش اللي يشبه؟ القميص لا، السراويل لا، البرانس لا، لأن يجوز. فلا يوجد في الحديث ولا شيء واحد يشبهه ليش التنورة هذه اللي يلبسونها، ما في الحديث شيء يقاس. نقيس على ايش؟ على السراويل. ايه انت نظرت في المجموع حتى العمايم معه ولا بدون؟ والخفاف اللباس لابد يكون الإنسان لبس. الآن التنورة هذه وأردت أن تقيسها بأسلوب قياس غلبة الأشباه، فهل تلحقها بالإزار العادي اللي تربطه بسبته اللي هو لباسنا المعروف، أم تلحقه بالسراويل؟ أقرب واحد له السراويل ترى زي السروال. طيب أقرب شبها في الصورة بالإزار الحاج المعروف ولا بالسروال؟ أقرب بالإزار. أقرب. إذن هو كقياس غلبة أشباه وأقرب بالإزار فهو جائز. الشية الجامع أنها لباس مفصل حتى العمايم والخفاف. طيب وش الفرق؟ لا أنت الآن تقول العلة الجامعة للمجموع. المجموع انتقض ولا ما انتقض؟ حل مشكلتك. طيب إيه جاهز، ما عندي أي شك في جوازها، جواز التنورة عاد. يمكن احنا جاءنا خلاف الأولى، لكن أنها جائزة نعم جائزة ما في مشكلة، ولا أثرب على أي إنسان يلبسها ولا أعتبرها من باب الكراهة. كيف يعني؟ ابن عمر قصدك؟ ابن عمر. الحديث هذا أن نجعل كل ما ورد فيه من اللباس الذي يحفظ عن المحرم لبسه مناسبة، الباقي تلحق بها بهذا الموجود هنا أمامك في الحديث. ألحق في القمص، شوف لك شيء تضيف عليها مثل ثيابنا هذه تشبه القميص، الفانيلا تشبه القميص. تلحقها بالسروال ليه؟ ألحقها بالإزار. أيوة بس أقرب شبها إيش؟ تشبه السروال، تشبه الإزار يا شيخ. لا تجازفون. الشيء هي لا ما أدري والله، يمكن واحد سمين واحد ضعيف، واحد كان سمين صار ضعيف. لا يمكن بسبته يا شيخ، يمكن يربطه بسبته. والله أنها مريحة، أنا شفتها لبسها ولدي أمامي، اشتراها ولبسها. جايز يا والدي؟ قلت ايوه جايز. لبسها أمامي والله أنها أريح واحد فينا. حاني الباقين ما نقطب الإزار. خلاص دعونا بهذه المسألة. قال ابن عثيمين: ستر الرأس أقسام. كلامنا طبعا ليس في اللباس، كلامنا في ستر الرأس، تغطية الرأس. الأول جائز بالنص والإجماع، وهو تلبيد الرأس، وهذه سنة مندثرة ما طبقتها. لا يجيني واحد يقول طيب أنت يا شيخ طبقتها. لا ما طبقتها. اللي تلبيد الرأس هذه سنة مندثرة، لكن من كان له شعر طويل يلبد رأسه، لا إشكال في هذا. الثاني يغطيه بما لا يقصد به التغطية والستر، كحمل العفش ونحن في منى متجهين إلى عرفة، وإذا بالحجاج على أقدامهم يمشون ولف العفش حقه وحاطه فين؟ فوق راسه، ولبيك اللهم لبيك، وماشي على فين؟
على عرفة أو نازل من عرفة على مزدلفة يحمل عفشه على رأسه وهو محرم. حكم فعل هؤلاء نقول لا بأس به، لأنه لا يقصد الستر ولا يستر به غالبا، ما يدخل في العمائم أصلا، لأنه لا يستر غالبا ولا يقصد به الستر. الثالث أن يستره بما يلبس عادة على الرأس كالشماغ، مثل هذا الشماغ، فهذا حرام بالنص ويقصد به الستر. نلحقه بإيش؟ بالعمائم. الرابع يغطي بما لا يعد لبسا ولكنه ملاصق، كالإحرام يضع على رأسه. بعض الناس من شدة الشمس يضع الإحرام على إيش؟ على رأسه، يغطي رأسه بالإحرام، هذا لا يجوز، لأنه شبيه بالإيش؟ بالشماغ، شبيه بالغترة، شبيه بالعمامة. وفي حديث الذي وقصته ناقته قال النبي صلى الله عليه وسلم ماذا؟ ولا تغطوا رأسه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. الخامسة أن يظلل رأسه بمنفصل عنه غير تابع كالخيمة، وهذا جائز، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ضربت له قبة بنمرة في عرفة، أرسل برافع فبنى القبة في نمرة قبل عرفة، الوادي نفسه قبل وادي عرنة، فجاء النبي صلى الله عليه وسلم ونزل فيه. ترى كثير من الناس يظن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عرفة من الصباح، تعرفون ليه؟ لأن إحنا ندخل من الصباح، إذن النبي صلى الله عليه وسلم دخل الصباح. هذه عندنا في أذهاننا مبرمجين أن السنة ما نفعله نحن. النبي صلى الله عليه وآله وسلم لم يدخل عرفة إلا بعد أن صلى الظهر والعصر، بعد أن خطب وصلى الظهر والعصر، بعدين دخل عرفة، وهذه بتأتينا إن شاء الله. السادس أن يظلل رأسه بتابع له ولكنه غير ملاصق كالمظلة والسيارة، يحمل المظلة على رأسه. مسألة، طبعا هذه الأخيرة ما فيها شيء، جائزة لقصة النمرة. وأيضا النبي ابن عمر كانوا من معه يغطون رأس النبي صلى الله عليه وسلم وهو يرمي الجمرة. هل في تغطية الرأس فدية؟ من ذهب إلى أن علة تغطية الرأس هي الترفه قاسه على حلق الرأس، ومن ذهب إلى أن علة تغطية الرأس لأنه لباس، فهمتوا معي؟ لأنه لباس فليس فيه فدية. فعامة المذاهب تجدهم يذكرون الفدية، أن فيه فدية الترفه، فهو يترفه بتغطية رأسه من الشمس والريح وغيرها، وهذا أقرب وأحوط. الشيخ الشنقيطي في أضواء البيان يقول ليس هناك لا دليل ولا نص، والعلة غير معتبرة لعلة الترفه، فيرى أنه ليس عليه فدية. كنظر فقهي كلام الشنقيطي صواب، ما في فدية. احتياطا اجعل فيها فدية، فهمتوا معي؟ أما أني أنا يمكلمكم مرتاح، ليش؟ مرتاح الكلام الشنقيطي، ما في دليل على أن تغطية الرأس فيها إيش؟ فيها فدية، ما في دليل. ها؟ تغطية للحاجة ولا غير حاجة يا شيخ، لكن هل على فدية؟ أنا السؤال هل على فدية؟ ما في دليل، لا في دليل في القرآن ولا في دليل في السنة. طيب القياس ما نسلم به. نعم. ففي هذه الحالة نذهب إلى أن تغطية الرأس ليس فيها فدية، إلا من ذهب إلى أن تغطية الرأس علته حصول الترفه فيلحقه بحلق الرأس. بقي عندي مسألة أخيرة في تغطية الرأس اللي تغطية الوجه، فيها خلاف بين الفقهاء، والذي يظهر لي والله أعلم أن تغطية الوجه جائزة، وأن رواية الذي وقصته ناقته في عرفة فقال النبي صلى الله عليه وسلم مات الرجل، سقط عن الناقة فانكسرت عنقه ومات، فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولا تخمروا رأسه ولا تمسوه طيبا فإنه يبعث يوم القيامة إيش؟ ملبيا، فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا، فدل على أنه محرم، حتى هو ميت محرم. ورد في زيادة في رواية في صحيح مسلم وجهه، وهذه الزيادة
الذي يظهر الله أعلم أنها شاذة، وذكرتها لكم هنا شذوذها، أظنها من رواية الثوري هو الذي زاد وجهه: ولا تخمروا رأسه ولا وجهه فإنه يبعث يوم القيامة ملبيا. فهذه الزيادة شاذة، وما دامت هذه الزيادة شاذة إذن يجوز تغطية الوجه. ولذلك وأنت في منى ولا في مزدلفة ولا في عرفة كان برد مثلا، ترى بعد 10 سنوات فأعماركم بعضكم وصل إلى 40 وكذا وبحج بيكون وقت برد، وبرد مزدلفة غير برد مزعج. عاد منى أخف لأنها فيها خيام، لكن مزدلفة فيها برد شديد، حتى أذكر كان كثير من الناس يغطي وجهه من شدة البرد، خاصة الساعة 2 في الليل. فلا بأس أن تغطي وجهك، تغطي حدود الوجه، لكن رأسك لا تغطيه. طيب لو نمت على مخدة غطيت جزء من رأسي، جائز وليس فيه فدية، فيكون تغطية الوجه وأنت نايم لا بأس بها. أحيانا تكون كشافات منى أو مزدلفة قوية جدا، فالنور في وجهك ما بتنام، فتضع أحيانا قماش على وجهك عشان تنام، فيظهر لي والله أعلم الجواز. رابعا لبس المخيط. ما معنى لبس المخيط؟ هذه مسألتنا ناقشناها قبل شوي. لبس المخيط اكتبوا: كل ما خيط على قياس عضو أو على البدن كله. كل ما خيط على قياس عضو أو على البدن كله. دليل الحديث من عمر السابق: لا يلبس القمص ولا العمائم ولا السراويلات ولا البرانس ولا الخفاف، وكلها مما يفصل على العضو أو على البدن كله. طيب لو لبس إنسان مخيطا، لبس سروالا مثلا، أو لبس مثلا فنيلة مثلا أو ثوب، هل عليه؟ طبعا التحريم انتهينا منه ما بناقشه. هل عليه فدية؟ أنا أخطأت في السؤال، كتبت ما ضابط الفدية. هل عليه فدية ولا ما عليه فدية؟ الشنقيطي يقول ليس عليه فدية لأن ليس هناك دليل في أضواء البيان. ترى أهم كتاب بحث مسائل الحج هو أضواء البيان للشنقيطي في سورة الحج، عندي أنا، هذا وجهة نظري. طيب فهل في فدية؟ قال ما في فدية. لو نظرت في الأدلة تجدها تتجه إلى كلام من؟ الشنقيطي. طيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان محرما وهو بالجعرانة، فجاء إليه أعرابي وهو محرم، رجل وهو محرم، فذكر للنبي صلى الله عليه وسلم أنه لبس الجبة وتطيب بالطيب، فجاء الوحي إلى النبي صلى الله عليه وسلم حديث يعلى بن أمية، فرأى النبي صلى الله عليه وسلم يغط كغطيط البكر، ثم سري عنه فقال: أين الأعرابي؟ فقال: أنا يا رسول الله. قال: انزع عنك الجبة واغسل عنك الخلوق الطيب. قال: انزع عنك الجبة وعليك فدية؟ لا، ما قاله. معذور في ايش؟ يعني نبني على الحكم الجهل هنا، خليني أفكر فيها. إذا محظورات الحرام كلها يعذر فيها بالإيش؟ بالجهل. طيب خلاص ممتاز، أحسنت، صح. إذن نعذره بجهله. أي نعم، أحسنت. طيب مذهب من قال أن اللباس يحصل به الترفه يقول عليه فدية، ولذلك يجعلون عليه فدية مثل فدية حلق الإيش؟ الشعر. طيب إيش ضابط الفدية في لبس المخيط؟ أن ينتفع بذلك اللبس من حر أو برد أو يطول زمنه كيوم كامل. خلني في حديث انزع عنك الجبة، قال: واصنع في عمرتك كما تصنع في حجك. معناها يعرف. يمكن يعلمه الآن، صح. طيب جزاك الله خير، خلاص يكفي هذا. طيب
لكن وجدت في صحيح البخاري أثر عن عائشة رضي الله عنها محير. اسمعوا هذا الأثر. كانت عائشة رضي الله عنها إذا حجت، تحج عائشة رضي الله عنها، فكان الذين يحملون الهودج على البعير، تركب عائشة على البعير الهودج، كانت عائشة تأمرهم أن يلبسوا التبان. في صحيح البخاري الحديث، في صحيح أو الأثر في صحيح البخاري، تأمرهم يلبسون التبان. والتبان سروال قصير يعني ضيق على جسم الإنسان وعلى مناطق العورة وغيرها، سروال قصير تحت الإحرام. فما أدري إيش تخريج هذا الأثر، وإن كنت أقول يمكن جمهور الصحابة ومن بعدها قد خالفوا في هذا، فيكون هذا يعني اجتهاد عائشة رضي الله عنها، هذا أقرب جواب. وهذا ما قرره ابن حجر في فتح الباري، قرر أن فعل عائشة رضي الله عنها اجتهاد من عائشة. طيب، مع أنه مخيط ومع ذلك عائشة ألبستهم إياه. المسألة التي تليها ما يتعلق بالمرأة في ذلك. المرأة تغطي جسدها وتلبس المخيط عادي. الشيء الذي لا تلبسه المرأة شيئان: النقاب وليش؟ والقفازات. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث ابن عمر: لا تنتقب المرأة ولا تلبس القفازين. فدل على أن النقاب للمرأة جائز، لكنه النقاب الساتر الذي كان يلبسه الصحابيات، لأن العرف المعتبر هو العرف المقارن لليش؟ للخطاب. فنشوف كيف كان نقابه، ودليل على لبس القفازين. طيب، هل هذا دليل على أن إحرام المرأة في وجهها؟ نعم، في وجه، أن إحرام المرأة في وجهها. ولذلك المرأة إذا جلست لوحدها في أو مع نساء أو مع محارم، لا بد أن تكشف مباشرة من وجهها على طول. فإذا مر بها الرجال الأجانب فتسدل حجابها على وجهها. طيب، امرأة عندها مشكلة في النظر وتقول: أمامي خيارين، يا أنتقب يا أكشف، أما أن يلبس الغطوة ما تصلح، يا ألبس النقاب عشان تبقى مكان للنظر، أو أني أكشف وجهي. فأيهما أظهر عندكم؟ أسمع، أنها تلبس النقاب ولا تكشف وجهها؟ نظرها في ضعف، هذا كثير، ليس كثير كذا. تلبس النقاب، أيوة تلبس النقاب. غيره لا تكشف وجهها، الأفضل تكشف وجهها. بناء أول شيء المذاهب على هذا، أصلا عامة المذاهب أن المرأة إحرامها في وجهها وأن المرأة تكشف وجهها. ثم لم يرد دليل بتغطية وجهها في الإحرام، بخلاف النقاب ورد دليل خاص في هذه المسألة. فعندما تنظر في المذاهب تنظر في الأدلة، لا والله تكشف وجهها أرحم بكثير من أنها تلبس النقاب. والله النقاب أنه اللي هو اللي يمكن لك شفت أحسن. لو جينا الحلق ممنوع، فلما جاء الحذر هذا حوش الحلق الراس. أيوة بالفدية. نعم، لكن اللي شوف نص كنا نرى تغطية الوجه واجب عليها. نرى أنه تغطية الوجه واجب، فهذا وجوب مشكل، وهذا الذي العالم هذا معذورة فيه. أمام طريقة لتغطية وجهها، إما تغطيه بغطوة أو تغطيه بالنقاب، ما تستطيع بالغطوة. المعذور حلق رأسه. طيب، وعامة المذاهب على إيش؟ أنا رجعت للأم، كتاب الشافعي في الأم يقول: المرأة تكشف وجهها لأن إحرامها في وجهها، فإذا مر بها الرجال الأجانب فلها أن تغطي وجهها. فهم يرون أنه يجوز أنها تغطي يرون أنه يجوز لها أن تغطي وجهها.
طيب ما حكم قطع الخفين؟ إيه؟ الكمامة لا تجوز، الكمامة لا تصح. ليه؟ لأنها بنت عم ليش؟ النقاب، فيمكن تلحق بالنقاب، لذلك تتغطى أحسن. نقول القاعدة أن المرأة تغطي وجهها حتى لو بغطوة خفيفة، ما الغطوة أحيانا تكون طبقات، تغطيها لو طبقة واحدة أخف من أنها تترك وجهها مكشوف. إذا كانت من النساء اللبس ليس بنقاب ولا نقاب يحرم؟ وجدت في بعض المذاهب أنها تضع شيء هنا تربط ربطة كذا زي الحبل هنا تربطه، وبعدين تضع الغطوة حتى لا يلاصق بوجهها، فهذا موجود في المذاهب لكني ما حررته فقهيا. ما حكم قطع الخفين؟ عندي حديثان، حديث ابن عمر السابق اللي في تغطية الرأس فوق، ولا الخفاف إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس خفين ولا يقطعهما أسفل من الكعبين. خلاص، هذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة، فلما كان في مكة ووقف في عرفة يخطب الناس قال ولا الخفاف إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس الخفين وسكت. فعندي تعارض بين حديث ابن عباس وابن عمر. ابن عباس في عرفة يقول ولا الخفاف إلا لا يجد نعلين فليلبس الخفين ويقطعهما أسفل من الكعبين، هذا ابن عمر في المدينة. بعدها ابن عباس قال إلا أحد لا يجد نعلين فليلبس الخفين وسكت. حديث ابن عباس متأخر حصل في عرفة في خطبة عرفة، وحديث ابن عمر حصل في المدينة عندما سأل الرجل النبي صلى الله عليه وسلم. حديث ابن عمر فيه زيادة ليست في حديث ابن عباس اللي هو ولا يقطعهما أسفل من الكعبين. فهل نعتبر هذه الزيادة أم لا نعتبرها؟ أيوة أنت ها؟ منسوخ الزيادة بإيش؟ بحديث من؟ ابن عباس، بحديث ابن عباس. بس ترى ابن عباس ما نهى، النبي صلى الله عليه وسلم ما قال ولا يقطعهما، سكت. فهل السكوت هذا نسخ؟ ها؟ أنا ما ناقش في النص، أنا ناقشك في النص. لا، ذكر الخفاف إلا لا يجد نعلين فليلبس الخفين وسكت، لا قال اقطعها ولا قال لا تقطعها. فزاد ابن عمر. هنا بعض العلماء ذهب إلى أنه تقطع، وبعض العلماء قال لا ما تقطع زي ما قال صاحبنا. لا، هو النسخ قوي. ليه؟ سنرى بعد قليل. فلذلك تقطع. جيد. ها على النسخ في عرض الموضع حاجة إلى البيان بوجود عدد أكثر من كان في المدينة. حلو، هذا اللي كنت أبغاه. هذه النقطة بمسكها وبخلي الباقي. اسمع مني هذه النقطة اللي قلتها أنت. الذين حضروا حديث ابن عمر في المدينة والرجل يسأل النبي صلى الله عليه وسلم يمكن 10 يمكن 5 يمكن 3 4، بينما الذي حضر حديث النبي صلى الله عليه وسلم في عرفة 114,000. فلو كان واجبا قطع الخفين لبينها النبي صلى الله عليه وسلم فين؟ في عرفة. فدل على أن هذه الزيادة إيش؟ نسخت بحديث من؟ ابن عباس، وتأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز، ولذلك لا تقطع. ما هو جمع هذا صار. قصدك أنت زيادة، نعتبر الزيادة، نعمل التقييد. وجه له وجه، لكن إذا المتأخر نأخذ بالأحدث في الأحدث كما قال الصحابة الزهري وابن عباس، أخذنا بالأحدث. اجعلها من باب الاستحباب وكذا ريحت راسك. يستحب أن يقطع الخفين لكنه ما يجب. لا، الذي حضر حادثة ابن عمر 4 على 5، الذي حضر أثر ابن عباس وحديث ابن عباس 100,000. فهل سيسكت النبي صلى الله عليه وسلم ولا يبين لهم؟ جدا. أنا أرى أنها أقوى شيء، أرى أنها على طول تشيلها شيء. هذا كلام إياك. طيب، مسألة مس الطيب في حديث ابن عمر السابق ولا تلبس من الثياب شيئا مسه الزعفران أو ورس، وحديث الذي وقصته ناقته ولا تحنطوه، والإجماع. هل في الطيب فدية؟
طبعا على التخريج السابق. طيب، وهو إن كنت ترى أن الطيب مس الطيب يحصل به الترفه ففيه فدية. أن الطيب فقط أن محظور محظورات الحرام فليس فيه فدية إلا بدليل. المسألة التي تليها: ما حكم لو شم طيبا؟ طبعا مس الطيب عرفنا الآن سواء في ملابسه أو في جسده، ولذلك في حديث الذي في الجعرانة، حديث يعلى بن أمية، الرجل قال: انزع عنك الجبة واغسل عنك الخلوق. عرفتوا؟ ومع ذلك ما في فدية. مس الطيب انتهينا منه. طيب، ما بعض الناس وهو يطوف بالكعبة يأتون يطيبون الحجر الأسود أو يطيبون سترة الكعبة، لباس الكعبة، فيرى الطيب ويضع يده عليه. انتبه، أنت محرم، ما تلمس الطيب. هذا ما يكون حكم استلام الحجر وفيه الطيب وأنا أعرف إن فيه الطيب، لا ما يجوز، لأن هذا محظور وهذا سنة. قال ابن عثيمين: له 3 حالات: أن يشمه بلا قصد، شم الطيب أن يشمه بلا قصد فهو مباح لا إشكال. أن يقصد شمه لا للتلذذ بل لاختباره، أن يقصد شمه لا للتلذذ بل لاختباره، فيه خلاف ورجح الشيخ الجواز. أن يقصد شمه للتلذذ به قيل مباح لحديث: ولا تحنطوه ولا تلبس ثوبا مسه زعفران ولا ورس، فهنا اللبس وليس الشم. وقيل بالتحريم لأن العلة الترفه والتلذذ، فإذا العلة الترفه والتلذذ فلا يجوز له أن يشم الطيب. إذا عرفنا أن في هذه الغرفة فيها إنسان محرم ما ندخل ونرش الغرفة بالطيب حتى يشم هذا الطيب، لا يجوز. لماذا؟ لأن الطيب أصلا يمشي في الغرفة مع الهواء ويصطدم بالجسد فيمس الجسد. وذلك بعض الناس يحضر في مكان، في محل تجاري يبيع أطياب، يخرج ريح الطيب فيه لأنه انتقل. سادسا، باقي مسألة. طيب، بعض الشامبوهات وبعض الصابون فيه عطور، فيه مطيب معطر، أو بعض المناديل معطرة، هذه لا يجوز الإنسان أن يستخدمها. كيف يعني؟ ما فهمت. مثلا رائحة النعناع والفواكه، قضية اجتهادية، ما أقدر أفصل لك فيها فصل نهائي، قضية اجتهادية ما لها ضابط. الشامبوهات معطرة، غالب الشامبوهات معطرة، الصابون. حتى في مكة كنا في منى في حملة وجايبين هذا الصابون اللوكس هذا تضغطه تروح تغسل بعد الأكل، كله معطر، فيقعون في خطأ بدون ما ينتبهون، فينبهون إلى هذا. السادس، قتل الصيد. الزعفران ما يجوز لأنه سيأتي على شفايف الإنسان، أما لو نزل مباشرة ما في مشكلة، بس إنه لا يأتي هنا. والزعفران لا يجوز لأن حديث ابن عمر: ثوبا مسه زعفران ولا ورس. لا هذه مشكلة، هذه يدلك على أنه معطر. طيب، أما النعناع ذاته، والله أشرب شاي في نعناع، في مشكلة؟ ما في مشكلة، لأن النعناع ليس عطرا، ليس من العطور. سادسا، قتل الصيد. قال تعالى: يا الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم، يعني محرمين أو في بلاد أو في الحرم. ومن قتله منكم إيش قال؟ شفتوا إيش قال؟ متعمدا. بعد شوي بناقشكم فيها. فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة إلى آخر الآية.
شوفوا هذه الآية ومن عاد فينتقم الله منه، مسألة خطيرة. طبعا هذا قد يقول قائل هذا في الصيد والصيد خطير، نقول نعم، طيب احذر من الباقي. وقال تعالى وحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما سواء محرمين أو في الحرم واتقوا الله الذي إليه تحشرون، والإجماع ذكره ابن المنذر. طيب لو أن إنسانا صاد صيدا متعمدا وهو محرم فما الحكم؟ ما الفدية؟ الفدية قال في الآية فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم بها ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة وكفارة طعام مساكين وعدل ذلك صياما لذوقوا وبال أمره. خلوا هذه شوية، خلونا الآن في شروط الفدية في الصيد. الشرط الأول أن يقتله، فلو أمسكه أو جرحه ولم يقتله فليس فيه فدية، لأن الآية ايش قالت؟ لا تقتلوا. أن يكون مأكولا، لأن قالت لا تقتلوا الصيد، والصيد لماذا سمي صيدا؟ يؤكل، وهو مذهب الشافعية والحنابلة، وجعل الحناف والمالكية أنواعا غير مأكولة داخلة في الصيد كالهر البري والثعلب والضبع. والتحقيق أن الحيوان البري 3 أقسام، قسم هو صيد إجماعا، هذه تفصيلات الشنقيطي نقلتها لكم، كالغزال وكل وحشي حلال لكن فيحرم عليه الجزاء مثل الغزال والظبي. قسم يجوز قتله وليس بصيد، مثل الفواسق الخمس، مثل الفواسق الخمس. وش الفواسق الخمس؟ أحد يعرفها؟ أيوة شيخ. فارة، الكلب العقور، العقرب، الحدأة، الغراب، والحية. 6. أحسنت. قسم يحرم قتله مثل إيش؟ خل حمام الحرم هذا نعم، النملة والنحلة والهدهد والصرد. النملة والنحلة والهدهد والصرد هذه لا يجوز قتلها. والضفدع. الشرط الثالث أن يكون بريا فيخرج البحري، لأن الله عز وجل يقول حل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. أن يكون بريا أصلا كالحمام، الحمام البري حتى لو ألف البيوت يبقى بري، الأساس في الأصل. والحمام الأهلي الموجود في البيوت لو أنه توحش فيبقى أهلي. فهمتوا الآن؟ إذن المرجع في الحيوان البري، المرجع الأصل. هل يشترط للفدية أن يكون متعمدا؟ خلاف، فبعض الفقهاء قال ومن قتله منكم متعمدا فجزاء، فأخذ بدلالة مفهوم المخالفة وقال من قتله منكم متعمدا فجزاء، فمن قتله منكم خطأ فليس فيه جزاء. والآية صريحة ما فيها كلام، ذات مفهوم المخالفة. وبعضهم أخذ بدلالة مفهوم الموافقة فقال من قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم، فمن قتله خطأ أو نسيانا فجزاء ينفع؟ ليش ما ينفع؟ لا، صريحة خلاص، أتى بالوصف ولا بد من إعمال الوصف. قد يقول قائل منكم إيه بدأت مفهوم المخالفة من باب أولى، صحيح أن الذي قتل خطأ عليه الجزاء من باب أولى، طيب من باب مساوي؟ إذن لا من باب أولى ولا من باب مساوي، يعني مفهوم موافقة ما فيه. فهمتوا معي؟ لذلك الآية صريحة في قضية التعمد. أيوة فهد عندك شيء؟ أيوة نايف. لا، مفهوم المخالفة مع اللي يقول أن المخطئ ما عليه فدية. المسألة التي تليها هل يشترط للفدية؟ نعم. ما الحكم إذا قدم للمحرم لحم صيد فهل يحل له أكله؟ أنا أوردت شوية أدلة، ذكر دليلين أقرأ عليكم وأباكم تجمعون بينها. عن عبد الله بن أبي قتادة أن أباه أخبره، أبو قتادة الأنصاري،
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج حاجا فخرجوا معه فصرف طائفة منهم فيهم أبو قتادة فقال لا خذوا ساحل البحر حتى نلتقي. قد يكون في عمرة قد يكون في الحج. لا والله حج، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج حاجا، إذن السنة 10. فأخذوا ساحل البحر فلما انصرفوا أحرموا كلهم إلا أبا قتادة لم يحرم. فبينما هم يسيرون إذ رأوا حمر وحش فحمل أبو قتادة على الحمر. طبعا حمر الوحش انتهت من جزيرة العرب، انقرضت، كنا نتمنى أن تبقى حتى نجدها، ما في. يقال في حمر الآن لكن الظاهر ما في شيء. فحمل أبو قتادة على الحمر فعقر منها أتانا فنزلوا فأكلوا من لحمها وقالوا أنا أكل لحم صيد ونحن محرمون. والله مشكلة، كلينا لحم الصيد. طبعا هم ما قتلوا الصيد، اللي قتل من؟ أبو قتادة. فحملنا ما بقي من لحم الأتان فلما أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله إنا كنا أحرمنا وقد كان أبو قتادة لم يحرم فرأينا حمر وحش فحمل عليها أبو قتادة فعقر منها أتانا فنزلنا فأكلنا من لحمها ثم قلنا نأكل لحم صيد ونحن محرمون فحملنا ما بقي من لحمها. قال منكم أحد أمره أن يحمل عليها وأشار إليها؟ قالوا لا. قال فكلوا ما بقي من لحمها. إذن النبي صلى الله عليه وسلم قيد بإيش؟ لو واحد ساعده أعطاه الرمح أو ساعده على ظهر الخيل أو أشار إليه قال شوف هذاك صيد، خلاص ما يأكل، الباقين يأكلون، انتهينا. لكن لو أن أبا قتادة ما دام أبو قتادة صادها فليأكلوا منها. عن عبد الله بن عباس عن الصعب بن جثامة الليثي أنه أهدى لرسول الله صلى الله عليه وسلم حمارا وحشيا. هل النبي صلى الله عليه وسلم أشار له على الحمار؟ هل أمره هل عاونه؟ لا. وهو بالأبواء أو بودان فرده عليه فلما رأى ما في وجهه قال إنا لم نرده عليك إلا أن حرم. النبي صلى الله عليه وسلم ما أكل منها والعلة محرم. كيف نجمع بينهم؟ كيف نجمع بين الحديثين؟ أيوة أنت ها؟ أيوة أحسنت. بخلاف أبو قتادة إيش؟ ها؟ لنفسه. جيد أحسنت. نفس الجواب. طب حد عنده جواب؟ كيف نجمع بين الحديثين؟ في حديث يقول كلوا، في حديث يقول لا ما ناكل نحن محرمين. أيوة أنت ها؟ الصعب الجثامة. أيوة أذان حيا لا قد صادوا يا شيخ، قد مات يا شيخ. لا أيوة أنت وقد هذا لم يقصد إعطاء أما الصعب بالمكان قصد إعطاء. الله أكبر الله شيخ الله أكبر اللي يصور لي الجهاز هذا ما هو جهاز كاميرا ولا ذي شيء وذي شيء. لا كاميرا تسجيل وبعدين نرفع هذا بث مباشر على اليوتيوب. يعني هذه لا شغل هذه هذه ممكن بعد الدرس عرفت تنزل في القناة ولا نرسل لك أرسلت لك على التليفون الحين المجلس الأول والثاني تمام وبكرة الصباح أرسل لك المجلس الثالث. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
طيب ايوه يا شيخ. حديث ابن عباس منسوخ بحديث ابي قتاده، فكان حديث ابن عباس في عمره وحديث ابو قتاده في صعب بن جثامة ممكن، ما ادري هو في عمره اصلا، لم يذكر لا عمره ولا حج. فرحت حكمت انت انه عمره، وليش ما يكون في حج يا شيخ؟ ايوه يا شيخ. لا ما في شيء يثبت انه في حج وعمره، لكن في حديث قتاده ابو قتاده في الحج لا. حد عنده اجابه؟ يا احمد. يبقى الاعرابي حكم ايش؟ بس النبي صلى الله عليه وسلم رده، ما اكل منه هو الصحابه لانهم محرمون، والنبي صلى الله عليه وسلم علل، والعله هنا منصوص عليها، مشكله. طيب أنا كلام آخر واحد تفضل. أعد. إيه هذا حديث، أحسنت. إيه نعم. لكن نحن نريد الجمع بين حديث الصعب بن جثامة وأبي قتادة. الإخوان أحسن جمع اللي جمعوه الإخوان قالوا أن الصعب بن جثامة صاد هذا الصيد للنبي صلى الله عليه وسلم، يريد به النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم وقتها يكون محرم، فصاده لأجل ذلك. وحديث أبي قتادة صاده لنفسه، حديث أبي قتادة صاده لنفسه ولم يصده للمحرمين معه. ايش رايكم في هذا التحليل؟ هذا احسن تحليل طبعا للمساله، وهذا الذي ذهب اليه جمع من الفقهاء في الجمع بين الحديثين. الشيخ ابن عثيمين في شرح الممتع قال هذا. لكن السؤال لكم، صحيح ابو قتاده صاد لنفسه فقط، ياكل حمار وحش كامل. تعرفون حمار وحش مثل ايش؟ كبير. حمار الوحش كبير جدا، يعني يكفيه منه رجل، يكفيه من حاجه بسيطه ياكلها وخلاص. فهل تتوقعون أن أبا قتادة صاده لنفسه وليس لأصحابه، وليس لأصحابه المحرمين معه؟ أيوة شيخ. الصيد كان خارج الحرم صح؟ كلهم خارج الحرم. الصعب في ودان الأبواء، والأبواء بعيدة، وأبو قتادة في ساحل البحر، فكلها خارج الحرم الثنتين. لا. أيوة سيد. بس تتوقع أبو قتادة عندما ركب على الخيل ليتبع، لأن لما ركب على الخيل احتاج الحربة الرمح، فقال أعطوني الرمح، قالوا لا، فنزل وأخذ الرمح وغضب منهم وركب على الخيل وتبع حمار الوحش حتى صاده. فهل تتصورون كذا أن أبا قتادة صاد لنفسه فقط؟ والله أنا في نفسي شيء من هذا، لكن أحسن جمع هو هذا الجمع، ما أذكر جمع أجود منه. نعم. ها؟ الجمع أن أبا قتادة صاده لنفسه، وأن الصعب بن جثامة صاده للنبي صلى الله عليه وسلم والصحابة. هذا أقرب جمع، لكن فيه إشكال. بس كيف يصيد حاجته؟ ها؟ كيف يصيد حاجته؟ من هو؟ ها؟ أبو قتادة يعني يأكل من الحمار، كيف إنه يصيد قدر يعني؟ ما تصور أن أبا قتادة ذهب يصيد الحمار لنفسه فقط وأخوياه ما عليه منهم. لا ما تجي أبدا، العرب ليسوا هكذا، هذا عربي. نعم. بس يمكن قد يشكل النبي صلى الله عليه وسلم الأول لم يسأل، لم يقل لها أنهم يحرمون، بل يسأل هل أحد أمره أو أشار إليه بشيء. لأن عارف أنهم محرمين. في الحديث الثاني ما سأل الصعب. تسمح لي. ثم قلنا أنأكل لحم صيد ونحن محرمون، فهم علموا النبي صلى الله عليه وسلم أنهم محرمين.
لا، الهروب إلى المنسوخ هذه قضية ثانية. طيب الفدية في الصيد. صاد المحرم صيدا، صاد حمامة، صاد ظبيا، صاد نعامة، صاد وعلا، صاد حمارا. ننظر في الآية جيدا يا مشايخ. فجزاء مثل ما قتل من النعم. إيش كلمة النعم هذه؟ إيش هي؟ بهيمة الأنعام. إذن كم عندنا بهيمة الأنعام؟ 3: الإبل والبقر والغنم، سواء ضان أو معزة. واضح؟ إذن كم عندي بهيمة الأنعام؟ 3: إبل وبقر وغنم. لا تخرج عن الجزاء من هذه الثلاث. فهمتوا معي؟ طيب الحمام لا، لازم أردها لواحدة من الثلاث، يا الإبل يا البقر يا الغنم. ما فيه، ما تردها أي شيء صاد الإنسان، لو حتى الجرادة ردها للثلاث، لأن إيش قال في الآية؟ فجزاء مثل ما قتل من النعم، أي من الأنعام، بهيمة الأنعام. طيب خلونا نتخيل واحد صاد نعامة، خلاص الجزاء ناقة. واحد صاد وعلا، الجزاء بقرة. والمثلية بحسب السن والحجم إلى آخره. طيب اللي صاد نعامة عليه بدنه، والله ما يستطيع، ما يريد يخرج بدنه، ما يريد، مسألة الاستطاعة قضية ثانية. نقول خلاص عادي انتقل إلى الثانية، وش هي؟ الإطعام. طيب كيف نطعم؟ إيش قال في الآية؟ أو كفارة طعام مساكين. كم هي بالبدنة؟ والله ب5000، 5000 ريال. كم يمكن أن يطلع فيها صاع؟ نشتري صاع ب5000. كم صاع بر؟ 500 صاع، خلاص كل صاع ب10 ريال، صح؟ طيب كم فيها نصف صاع؟ 1000. قال لا، ما بشتري ب5000 وراح أوزع على هؤلاء. نقول له صم. كم يصوم يوم؟ 1000 يوم، 3 سنوات متتالية. فهمت الترتيب؟ الآية ماذا تقول؟ يحكم فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما، عدل ليذوق وبال أمره، عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز انتقام. إذن أول شيء بدنه. طيب خلونا نقول شاه، صاد حمامة، الحمامة فيها شاه. طيب هل الشاه مثل الحمامة؟ قل نعم، في عب الماء. إذا جاءت تشرب الدجاج، إذا جاء يشرب يسوي كذا، ينقب. إذا جاءت الحمام تشرب هكذا وترفع رأسها وينزل الماء، تعبه عبا، وهكذا الغنم. فهذا وجه القياس. فتكون شاه. طيب الشاه كم؟ ب1500 ريال. كم فيها مد؟ نقول 150 مد. صاع. الصاع مثلا نصف صاع يبقى ب300. إذن يصوم كم يوم؟ 300 يوم. ها؟ فيما أعرف لا. طبعا أكثر الصيد قد حدده الصحابة كعمر وابن عمر وغيرهم، قد حدد. نعم. إيه، لأن اختلفوا هل صيد بحر ولا ما هي صيد أصلا. ليس له مثيل، مثل الجراد. عاد الجراد زي ما قلت لك يرون أنه من البحر وليس من صيد البر. لما ليس له مثيل فنجعله الأقرب مثيل في الصورة. شوف أقرب شيء له. الآية تقول قال فجزاء مثل ما قتل من النعم. الآية صريح، ما تخرج مثلا والله أروح أقيسه بحيوان آخر زي الدجاج مثلا، أروح أقيسه بالدجاج؟ لا، لأنه ما به مثل الأنعام. ليس له مثل، خلاص يبقى اجتهادية مفتوحة، اجتهادي. هذه ذكرها. نعم. لا، الحمامة له مثلية. هل المثلية تشترط أن تكون كل وجه ولا من وجه واحد؟ لا، من قال لك أنه ضعيف.
أنت ترى أنه ضعيف لكنه صورة. السابع عقد النكاح، يعني حج فلان ومعه ابنته فوجد رجلا في عرفة أو في منى، قالوا زوجك ابنتي، قال قبلت، قال جيبوا 2 شهود والمهر 40,000، وزوجتك ابنتي، قال قبلت، شهدوا 2، سوى العقد. إيش حكم هذا العقد؟ باطل وحرام، لأنه من محظورات الإحرام. طبعا خلاف الأحناف يجيزونه، لكن الجمهور يرونه باطل. والدليل قول صلى الله عليه وسلم: لا ينكح المحرم ولا ينكح ولا يخطب، رواه مسلم. الأحناف طبعا استدلوا أن بحديث ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو حرام وبنى بها وهو حلال، لكن ميمونة قالت لا، تزوج النبي صلى الله عليه وسلم وهو حلال، فيعرف بنفسها. وأبو رافع كذلك. طيب عندي كم واحد من الناس الذين يحرم عقد النكاح معهم؟ 3: الزوج والبنت وأبو البنت. خلاص، خذوا هذه المسألة. رجل ذهب إلى مكة لأجل أن يعتمر في رمضان، وجاء زحام شديد في العشر الأواخر من رمضان، أمة محمد كلهم راحوا يعتمرون، قصة. وجد زحام غير طبيعي، وبدأ الأولاد يبكون متأثرين، ما استطاعوا يدخلون داخل الطواف ولا داخل السعي. فقال: تدرون قد اعتمرنا خير، قد رحنا المكة 40 مرة، تدرون عودنا، يسدنا ما قد خذينا. فرجعوا، وفي 15 شوال جاء واحد يخطب البنت. خلاص، البنت ايش؟ محرمة، وأبوها محرم. خلونا نقول أبوها ما عاد محرم، قد اعتمر بعدها، لكن البنت محرمة. وتزوجها ورزق منها ولدان، وبعد ما رزقوا ولدين جلست وعطت السالفة لزوجها، قالت: الحين تكلمين قد ولدين؟ تدرين؟ نسأل. فسألوك أنت فماذا تقول لهم؟ يعيد العقد. لا، في حاجة قبل يعيد العقد. ها يا سيد، هو فسخ العقد خلاص تلقائي. تذهب يأخذها زوجها وتروح تعتمر. ما اللي يأخذها؟ أبوها. خلاص، زوجها ما له دخل، يسلم لأهلها، تروح تعتمر، ترجع بعد ما تتحلل، بعد ذلك ايش؟ يعقد، إلا أن تكون قد اعتمرت قبل ذلك. لا، أي مشكلة. العمرة اللي بعد الزواج حصل فيها جماع، وهو محرم وهي محرمة، فتكون عمرتها تلك فاسدة وتقضي من مرة أخرى، صح؟ لازم عمرتين، المرأة هذه لازم لها بعمرتين. طيب، المقصود يا شيخ زي هذه، يعني لو اعتمرت عمرة ثانية لكن ما كانت تقصد الفساد الأولى، ما يضر. يعني مثلا الرجل هذا لما رجع لديرته جلس له شهر شهرين، بعدين طلع يعتمر، خلاص، بس يبقى عليه دم حق الثوب وحق إلا بالجهل. نفس الجواب. طبعا في خلاف في هذه المسألة. الأحناف يذهبون إلى أن الطفل إذا أحرم ثم خلع إحرامه فليس عليه شيء، هذا مذهب الأحناف، ويرجحه ابن عثيمين وغيره. ابن عثيمين في شرح الممتع يرجح هذا القول. الجمهور يرون أنه لا زال محرما ويجب أن يكمل عمرته. عرفتوا؟ وهذه مسألة مهمة جدا. فيه رسالة ماجستير اسمها مناسك الصبيان في جامعة الإمام، ورجح نفس الكلام، رجح رأي الأحناف أنه لا بأس أن الصبي يسقط ليش؟ يسقط العمرة وليس عليه شيء، لكن الجمهور يرون عليه. أنت ايش رأيكم؟ نسمع منكم، فكروا. أيوة فهد. إيه جيد. أنا يبدو لي أن رأي الجمهور أقوى. ليش؟ لأن الجمهور نظروا في لباس الصبي للإحرام على أنه من الأحكام الوضعية،
ونظر الأحناف على أنه من الأحكام التكليفية، وهو من الأحكام، والصحيح أنه من الأحكام الوضعية، لأن هناك شروط وموانع وأسباب تتعلق بالإحرام، فحكمه وضعي، وما دام حكمه وضعي يجب عليه إتمامه. وهذا رأي الجمهور. أنا يظهر لي أن حكم وضعي وليس تكليفي. نعم. عطنا ثامنا الجماع، ودليله قال تعالى: الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. حقيقة أنا تحيرت في هذه الآية، وخلوني أحيركم معي. يلا. الحج أشهر معلومات درسناها أمس، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال، وخلاص. ليش يقول في الأخير في الحج؟ فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال، لكن جاء وأضاف في الحج. هذه خلت بعض الناس يقول: فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. ولا جدال في فضل الحج، في فريضة الحج، ما في شك ولا جدل. ولا ليش يقول في الحج في الأخير؟ طيب خلونا نحملها على محمل آخر: فمن فرض فيهن الحج فلا رفث في الحج ولا فسوق في الحج ولا جدال في الحج. هي كذا؟ يمكن تجي كذا؟ طيب خلاص، قال فمن فرض فيهن الحج، ليش يقول فلا في الحج في الأخير؟ لا تهربون إلى التأكيد، هذا هروب. وقف الوقت، الصلاة أتى، باقي دقيقتين، تفضل. المقصود الرفث والفسوق والجدال من بداية النسك، من بداية الحج يعني، لكن في أيام أشهر الحج من بداية النسك موجودة في كلمة فمن فرض فيهن، يعني من بدأ، هي نفسها بدأ حقتك نفسها بالضبط. طبعا ما أعرف الجواب، يعني تبغون تجاوبون جاوبوا، لكن أنا ما أعرف الجواب، خذوا راحتكم. مسألة صعبة جدا. فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج. الله ما أعرف ايش معناها، عاد ادرسوها واعطوني رأيكم. الحج يقصد في مسائل الحج أو الشيء اللي يتعلق بالحج في وقت الحج. لا، جدال الجدال نقاش في مسائل التحريم ولا جدال في مسائل الحج. لا تجادلوا في مسائل الحج، لكن جادلوا في أي حاجة ثانية، مثلا في التجارة، جادلوا في الخدمات اللي مقدمة في منى وعرفات مثلا. يمكن هذا كذا يعني صعب. ما عندي جواب. أحد عنده جواب؟ يلا. ها؟ توكيد؟ وليش توكيد؟ ايش الفائدة منه؟ ايش المصلحة؟ لازم في مصلحة. ترى لا نهرب إلى التأكيد إلا عند تعذر الجديد، عند تعذر التأسيس. فهل تعذر التأسيس؟ لا. أنتوا شوف، الهروب نقدر نهرب وأحطها تأكيد وريح راسي، لكن هل هذا صحيح؟ لا، ما هو صحيح. أكد على الجدال. ممكن، على كل حال. طيب أنا أكمل عشان الصلاة. ولا خلاف بين أهل العلم أن المحرم إذا جامع امرأته قبل الوقوف بعرفات أن حجه يفسد بذلك. ولا خلاف بينهم أنه لا يفسد الحج من محظورات الإحرام إلا الجماع خاصة، الباقي ما تفسد الحج لكن تنقصه. أما الجماع فيفسد الحج على تفاصيل ستأتينا. وجزاكم الله خير، ونكمل بعد الصلاة المجلس الرابع. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.